السلام الله عليكم. انا حسام سمير بتاع ديزاين. هنتكلم في فيديو جديد النهارده عن طريقه تصميم الفولدر الخاص بالاوراق، ازاي ان احنا نصمم فولدر باستخدام برنامج الادوبي الستريتور خطوه بخطوه مع بعض، بحيث ان احنا نطلع فولدر اوراق بالكواليتي العاليه ديت وفيها التفاصيل العاليه دي، وازاي ان احنا نظبط المقاسات بتاعتنا الدي كات بتاعنا، بحيث ان احنا نطلع فولدر ما يقلش عن اي مصمم محترف ويطلع بالكواليتي ديت. فبالتالي ده النتيجه اللي هنوصل لها في حلقه النهارده مع بعض خطوه بخطوه. فانزل اخبط اللايك المتين من دلوقتي، لان الحلقه دي هتفيدك وهتكون مفيده جدا ليك، فانزل اخبط لايك من دلوقتي. كمان لو دي اول مره تشوفني اشترك في القناه وفعل زر الجرس، وخلينا نبتدي الجزء العام بتاع حلقه النهارده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول خطوه هنروح نعملها هي ان احنا هنفتح برنامج الادوبي الستريتور بتاعنا، وهنبتدي ان احنا نفتح اي مقاس. دلوقتي المقاسات مش هتبقى محدده، فبالتالي هنيجي مثلا نختار الاي 4 بشكل عرضي، ونتاكد هنا ان الكالر مود اللي هو السي ام واي كالر الخاص بالوان الطباعه. بعد كده هندوس كرييت، هيبتدي يفتح لك نافذه العمل بتاعتك بالشكل ده. زي ما اتفقنا الفولدر بيبقى مقاسه الورقة بتاعته اللي هي الجزء اليمين، والجزء الشمال بيبقى مقاسه A4، يعني مقاس الورقة ال A4. ولكن احنا لما بنيجي نصمم الديزاين بتاع الفولدر دوت بنبتدي ان احنا نصمم على مقاس اكبر شوية، بحيث لما نيجي نطبع ما يبقاش في اي مشاكل بتقابلنا عند تصميم الفولدر ده. فبالتالي انا هنا خليتك تفتح اي نافذة عمل، عشان هنبتدي ان احنا نيجي نروح لأداة الريكتنجل تول، وهنبتدي ندوس كليك، ثم ان احنا هنبتدي نكتب هنا 23 عرض، 23 سنتي عرض و33 سنتي ارتفاع. فبالتالي لما اجي ادوس اوكي هتلاحظ ان هو نزل لك نافذة العمل بتاعتنا، ودي الجزء اللي هو بيمثل ورقة الاي 4. زي ما اتفقنا احنا لما بنيجي بنشتغل على مقاس اكبر شوية، فبالتالي دي ورقة الاي 4 بتاعتنا. فهنبتدي ان احنا نيجي عند الداشبورد بتاعتنا دي كده، ونبتدي ان احنا نكبر نافذة العمل حبة حلوين يمين وشمال. عشان كده انا قلت لك افتح اي مقاس من البداية، لان احنا اصلا هنعدل على المقاسات ديت. فهيبتدي يبقى عندك مثلا داشبورد زي ديت، تبتدي خلاص بقى ان انت تسحب الجزء بتاع الفايل بتاعك ده كده. خليني بس اكبر الداشبورد شوية حلوين، بحيث ان انا اكبر مساحة العمل اللي احنا شغالين فيها، ليكن كده عظيم جدا. هينزل انت عندك الضرفة الاولى ديت، واللي هي بتمثل الاي 4 زي ما اتفقنا. هنبتدي بعد كده ان احنا نعمل منها كوبي. الكوبي ده عن طريق حاجة من اتنين، اما انك تدوس الت في الكيبورد وتبتدي تسحب وتسيب، فهيبتدي يبقى عندك نسخة منها تاني، او انك هتدوس كنترول زائد حرف السي ثم كنترول زائد حرف الاف، وبكده هيبقى عمل لك نسخة. طبعا هي النسخة نزلت فوق النسخة فانت مش شايفها، ولكن لو سحبت هتبتدي تلاحظ ان انت عندك نسختين. بعد ما اصبح عندنا نسختين هيبتدي ان احنا نيجي نخلي الجزء بتاع الضرفة التانية او ورقة الاي 4 التانية مقابلة او لازقة في محاذاة الورقة الاولى بالشكل ده، بحيث ان انت هيصبح عندك البداية هنا مع نهاية الورقة الاولى. فبالتالي هيصبح عندك الشكل دوت. ثم ان احنا هنبتدي بقى ان احنا نعمل حاجة اسمها الكعب او المكان اللي هو بتاع الجراب اللي بيخش فيه الورق. طيب ده هنعمله ازاي؟ بكل بساطة هنبدأ ان احنا نعمل كوبي كمان مرة من اي ورقة من اللي عندنا دول، وليكن انا همسك الورقة ديت هعمل منها كوبي، كنترول زائد حرف السي ثم كنترول زائد حرف الاف، هيعمل لك منه كوبي. الكوبي دوت هنيجي واحنا مختارين اداة التحديد واحنا محددينه كده، هيطلع عندك فوق المنظر بالشكل ده. هتيجي فوق هنا، احنا كل اللي يهمنا دلوقتي ان احنا نغير الارتفاع، بحيث ان احنا عايزين نعمل الكعب او اللسان اللي هيخش فيه الورق. فبالتالي
هتيجي فوق هتلاحظ ان انت عندك مقاس الصفحة اللي هو 23 في 33. بما ان احنا عايزين نعدل في الارتفاع هنسيب العرض زي ما هو 23 سنتي، ولكن في الارتفاع هنيجي نعمل مثلا احنا الكعب او اللسان دوت 10 سنتي او 15 سنتي على حسب كمية الورق اللي هتخش الفايل ده. فبالتالي انت بتبقى سائل العميل بتاعك او الكلاين بتاعك الفولدر الاوراق دوت هو هيستخدمه في انه يحط كمية ورق كبيرة ولا هيحط مجموعة اوراق صغيرة. فبالتالي انا مثلا هخليه 15 واجي ادوس انتر، فهتلاحظ ان انت اصبح عندك الجزئية بالمنظر ده، ثم ان انت هتبتدي بقى تسحب الجزء ده على نهاية الورقة من هنا، بحيث ان انت هنا كده هتبتدي تسحب الجزئية دي كده وتعمل زوم حبة حلوين وتخليهم على نفس المحاذاة بالظبط، ليكن كده عظيم. طيب بعد كده هنبتدي نعمل ايه تاني؟ هنبتدي ان احنا نعمل حتة الورقة او الكعب اللي هيتلزق منه الجراب او الكفر دوت او اللسان دوت. فبالتالي هتبتدي ان انت تعمل كوبي من اللسان ده، كنترول زائد حرف السي ثم كنترول زائد حرف الاف، وهيبتدي ينزل عندك نسخة تانية مماثلة تبقى الاصل منه. فهتبتدي ان انت تسيب الارتفاع زي ما هو، ولكن العرض بتاعه هنخليه احنا 1.5 بحيث ان احنا عايزينه 1.5 سنتيمتر، وهندوس انتر فهيصبح عندك اللسان او الحتة اللي هيتلزق منها اللسان والكعب دوت بالشكل ده. فتبتدي بقى ان انت تسحبها في الجزئية دي كده بحيث برضو ان انت تخليها في محاذاة الورقة بتاعتنا. فبالتالي لما نيجي نعمل اوت زوم كده او نبعد شوية في الديزاين بتاعنا هيبتدي اصبح عندك الشكل بالطريقة التالية. بعد كده هنبتدي ان انا اعرفك حاجة ايه هي. انت ما بتيجي تشتغل الفولدر ده في حاجة اسمها فولدر عربي وفي حاجة اسمها فولدر انجليزي. بمعنى ايه الكلام دوت؟ بمعنى ان انت بتعرف العميل اذا كان هيطبع بالواجهة العربية، يعني الفولدر ده هيتفتح من اليمين للشمال ولا من الشمال لليمين. فبالتالي لو انت خليني بس اغير هنا اللون، فبالتالي لو انت هتشتغل فولدر انجليش يعني هيتفتح بالطريقة الانجليزية، فهيبتدي شغلك يبقى هنا يعني ده وش الورقة الاولانية بتاعت الفولدر، وده هتبقى الورقة اللي في الظهر بتاع الفولدر. فبالتالي هتخلي اللسان انت من هنا. ولكن لو انت هتشتغل فولدر عربي فبالتالي هيبقى طريقة الفتح دي هتبقى هنا الديزاين او التصميم بتاع واجهة الفولدر، وهتيجي هنا تاخد حتة اللسان دي زي ما هي كده تعمل لها ريفلكت بحيث ان انت هتبتدي تعكسها وتنقلها في المكان التاني المقابل او المعاكس هنا بالشكل ده. فبالتالي هيبقى اصبح عندك الشكل ده لان الفولدر ده هيتفتح بالواجهة العربية. وليكن انا هبتدي ادوس كنترول زائد حرف الزد عشان اتراجع عن العملية دي. انا بس حبيت افهمك انت عشان في ناس كتير بتتلخبط جدا ازاي ابتدي بقى ان انا اصمم. فانت بتعرف من العميل او الكلاين بتاعك اذا الفولدر ده هيفتح عن طريق بالطريقة الانجليزية وهيطبع بالطريقة بالانجليش ولا هيفتح بالطريقة العربية. فانت بناء على هذا الاساس بتبتدي تعرف اذا كنت هتبتدي تخلي دي الوش ولا هتخلي دي الوش. فطبعا لما انت هتخلي دي بالطريقة اللي انا هطبع بيها دلوقتي اللي هي الطريقة الانجليزية، فبالتالي الكعب بتاعنا او اللسان بتاعنا هيفضل من الاتجاه ده بما اني هبتدي الصفحة الاولى من هنا. ولكن لو هبتدي بالعربي زي ما وريتك هنعكس نحطها هنا ويبقى احنا الشغل بتاعنا الضرفة الاولى او الصفحة الاولى اللي هي في المنطقة دي كده. اتمنى الموضوع يبقى واضح بالنسبة لك. بعد كده هنبتدي نعمل ايه تاني؟ هنبتدي ان احنا ندوس كنترول زائد حرف الكي وهنيجي عند اول خيار عندنا في الجنرال هنا هنخليه 1 سنتي وندوس اوكي. ليه انا بقول لك نعمل كده؟ لان بكل بساطة هنيجي نختار اداة التحديد وهنيجي نختار الجزئية القصيرة اللي احنا عملناها هنا اللي احنا قلنا هيتلزق منها الكعب او اللسان، وهنيجي
هنبتدي نيجي عند البوينت النقطة الاولى هنا من فوق وننزل درجة واحدة بالاسهم، فيبتدي يبقى اصبح عندك الشكل كده. كمان مرة هتيجي من النقطة اللي من هنا من تحت هتدوس عليها كليك، يعني تحددها تعملها تحديد وتدوس سهم واحد لفوق في الكيبورد، فبالتالي هيصبح عندك الشكل كده وهو المطلوب. كده انت ابتديت ان انت يبقى معاك شكل الدي كات بتاعك او شكل القطع بتاعك اللي هتبتدي بعد كده ان انت تصمم عليه الفولدر بتاعك. ولكن في حاجات لازم تبقى مراعيها. ايه هي الحاجات ديت؟ بكل بساطة ان انت بتبقى سألت العميل بتاعك او الكلاينت بتاعك اذا كان عايز يعمل للفولدر ذات نفسه كعب. بمعنى ايه يعمل للفولدر نفسه كعب؟ بمعنى ان انت سألته اذا كان هيحط ورق كتير ولا هيستخدم الفولدر ده في انه يحط كمية ورق قليلة. لو انت هو قالك هنحط الورق في كمية قليلة فيبقى انت هتشتغل بالنظام اللي انا سايبهولك على الشاشة ده واللي وصلنا له. طيب لو هو قالك انا هحط ورق كتير او كمية ورق كتير داخل الفولدر اللي بصممه دوت، فبالتالي هتبتدي ان انت تيجي بكل بساطة تيجي هنا كده تبعد الضرفة دي شوية كده او الصفحة دي شوية كده وتعمل منها كوبي، كنترول زائد حرف السي ثم كنترول زائد حرف الاف، وتسحب النسخة الجديدة دي. وكل اللي يهمنا ان انت تخلي هنا العرض بتاعك وليكن مثلا 1.5، يعني العرض 1.5 سنتيمتر، وهندوس انتر فهيصبح عندك الشكل التالي. فبالتالي هتبتدي تسحب الجزئية دي كده، نبعد الصفحة دي دلوقتي، وعندك الجزئية اللي نزلت عندك دي هتبتدي تخلي الجزئية دي في الحتة دي كده. بعد كده هتبتدي ان انت ترجع الصفحة اللي احنا شلناها دلوقتي في المكان بتاعها بالمنظر التالي، فاصبح عندك الشكل ده. كمان محتاج ان انت بما ان احنا وسعنا هنا الكعب عشان هيحط ورق كتير، فبالتالي محتاجين ان احنا نحط هنا كعب لمنطقة الجراب او منطقة اللسان اللي هينزل فيها الورق بشكل افقي. فبالتالي هنيجي ان احنا نبعد الجزئية دي كده شوية بشكل مؤقت، وعندك المستطيل دوت او المربع دوت هنعمل منه كوبي، كنترول زائد حرف السي ثم كنترول زائد حرف الاف، فهينزل لك منه نسخة. النسخة دي بنفس الكيفية هنيجي هنا هنسيب العرض زي ما هو، ولكن المرة دي هنغير الارتفاع هنخليه 1.5 وهندوس انتر فهيصبح عندك الارتفاع بالمنظر ده. هتبتدي بقى ان انت تسحب الارتفاع الجديد ده او الكعب اللي احنا عملناه ده في المنطقة دي كده بحيث ان هو يبقى على محاذاة التصميم بتاعك، ثم ان انت هتبتدي ترجع الجزئية دي اللي احنا لسه سحبينها للمكان بتاعها الجديد. فبالتالي اصبح عندك الشكل الحالي وهو المطلوب. فكده انت اصبح اضفت، بما اني انا سألت العميل بتاعي انت هتحط ورق كتير داخل الفولدر ده فقال لي ايوه، فبالتالي زودت هنا كعب عشان يبقى فيه مساحة لما الفولدر ده يتقفل يبقى شايله الورق بشكل محكم وبشكل سلس، وفي نفس الوقت زودت الكعب هنا بحيث ان الجراب دوت لما يجي يسقط فيه الورق بالشكل ده يبقى عندك مساحة ان الورق يخش جواه، فبالتالي هو ده المطلوب. بعد كده بتبتدي بقى ان انت تصمم التصميم بتاعك. انا كده وريتك الدي كات ازاي يتعمل، ازاي تظبط شغلك من بداية الديزاين، وليكن انت بقى هتبتدي ان انت تصمم التصميم بتاعك. فليكن انا هنا زي ما اتفقنا ان الفولدر ده موجه بالشكل الانجليش، فهبتدي ان انا احط اللوجو بتاعي هنا لان دي هتبقى وش الفولدر، وهبتدي ان انا مثلا اكتب بياناتي، عناوين العميل، الحاجات الخاصة بالعميل والجو ده. وابتدي كمان ان انا في الجزئية دي اسأل بقى العميل اذا كان هو هيطبع داخلي ولا مش هيطبع. بمعنى لو قالك انا هخليه باللون الابيض فهتبتدي ان انت تسيبهوله
بالشكل الحالي. يعني انت كل الديزاين بتاعك هيبقى هنا وتبتدي تسيبه له بالشكل الحالي. ولكن لو قالك انا هفصل الفولدر ده، يعني هطبع من جوه، مش عايزه باللون الابيض، انا عايزه بره وجوه، فهتبتدي بكل بساطة ان انت بعد ما تخلص شغلك كله هنا تعمل كوبي لكل الجزء ده وتعمل له بيست، فيصبح عندك جزئين. الجزئين دول هيمثلوا، واحد هيمثل الوش والظهر بتاع الفولدر بتاعك، وواحد تاني هيمثل الشكل الداخلي بتاع الفولدر بتاعك. فبالتالي انت بتبتدي تسأل العميل بتاعك اذا كان هو هيطبع داخليا ولا لا، لان في عميل مثلا او معمل تحاليل يجي يقولك والله انا مش عايزه جوه الا باللون الابيض، يعني مش هطبع. ليه؟ لان ده بيجي على حساب التكلفة او حساب الفلوس اللي هو هيدفعها عشان يعمل الشغل ده. لان كلما مثلا حطيت تفاصيل اكتر، حطيت ديتيلز اكتر، هيبتدي ان الحاجة دي تبقى مكلفة عليه عند الطباعة. فبالتالي انت بتبتدي توريله نماذج جاهزة عندك، سواء موك اب، سواء ورق انت كنت عملته واشتغلته قبل كده، فبيبتدي يفهم هو عايز يعمل ايه ويختاره بناء عليه انت بتبتدي تصممه. طيب دي طريقة الديزاين. في ناس ما بتحبش ان هي تصمم الدي كات وبتبقى شايفة ان الموضوع ده صعب بالنسبة لها، وان الموضوع ده بياخد وقت وحوار كبير جدا بالنسبة لها. فبالتالي هبتدي اسيب لك انا الموقع ده، هتلاقيه تحت في اول تعليق مثبت. مجرد ما انت تخش على الموقع ده هتلاقي الموقع سهل والواجهة بتاعته سهلة. هتلاقي ان هنا هو كاتب لك دي كات فولدر، وان ده التمبلت بتاع الفولدر. فبتبتدي تلاحظ ان هو مديلك عدة اشكال من الفولدر اللي انت تقدر تصممه. ليكن انت عندك فولدر بالشكل ده فيه لسان يمين وفيه لسان شمال، عندك فولدر زي دوت فيه كعب على اليمين فقط، او عندك فولدر زي دوت. فبتبتدي ان انت بقى تتصفح الفولدرات دي وتبتدي ان انت تختار الفولدر المناسب ليك او الشكل المناسب ليك اللي انت عايز تشتغله، وتبتدي بكل بساطة ان انت تدوس هنا داونلود. فهيبتدي بعد ثانية ان هو ينزل عندك الفايل بالشكل ده. لو جينا فتحنا الفايل دوت وعملنا له اوبن كده، هتلاحظ ان هو نزل لك ملفين بي دي اف. ملفين البي دي اف دول اللي هما بيبقى فيهم حقوق الملكية بتاع الموقع ونبذة عن الموقع دوت، دول ما يهموناش في حاجة. ولكن اللي هيهمنا هنا الملفين اللي هما بامتداد الاي بي اس اللي هو خاص بالادوبي الستريتور. هتلاحظ هنا ان هو مسمي لك فولدر انسايد واوتسايد زي ما اتفقنا، وقلت لك ان انت لو العميل قال لك ان انت هيصمم جوه وبره، يعني هيطبع الوان جوه الفولدر، فقلت لك اعمل كوبي بيست من ده وهتحطه. واحد هنا هيمثل لك الظهر وواحد هيمثل لك الشكل الداخلي. فبنفس الكيفية هو هنا الموقع ادالك انسايد. لو جينا فتحناه كده هتلاحظ ان هو بقى مديلك المقاسات بتاعتك، الدي كات جاهز. مجرد بقى ان انت هتبتدي تحط الديزاين بتاعك والشغل بتاعك في المناطق اللي انت عايز توزع فيها الشغل بتاعك. وهتلاحظ هنا ان هو دي بتمثل الانسايد، يعني الجزء الداخلي من الفولدر. بينما لو جينا فتحنا الفولدر اللي هو الاوتسايد هتلاحظ ان هو نفس الشكل بالظبط، ولكن زي ما اتفقنا هو عمل نفس اللي انا عملته لك هنا، ان انا خدت من ده كوبي بيست وحطيت لك نسخة منه تانية جنبها. انا كنت هخليها لك في صفحة واحدة او نافذة ديزاين واحدة، بينما هو خلى الانسايد في صفحة مستقلة والاوتسايد في صفحة مستقلة. فبتبتدي ان انت بقى تصمم الشغل بتاعك. تعرف زي ما اتفقنا اذا كنت انت هتشتغل الفولدر انجليش فهتبتدي اللوجو بتاعك يبقى في المنطقة دي كده، وتبتدي تنزل الشغل بتاعك. تبتدي مثلا ان انت هتحط مثلا لون الخلفية او الباك جراوند بتاعك، وهتبتدي مثلا ان انت تحط بعد كده
اللوجو، وليكن مثلا هنعتبر ان اللوجو هو اللي باللون الازرق، فمثلا هبتدي احط اللوجو هنا كده لان دي الصفحة الاولى وانا هشتغل انجليش، فهبتدي مثلا اللون الازرق هنا بيعبر عن اللوجو مثلا، وابتدي اكتب البيانات بتاعتي بالفونت اللي انا احبه. طبعا ده راجع ليك انت وذوقك واللي العميل يطلبه منك. في عميل مثلا يقول لك حط لي صور عن المؤسسة بتاعتي او عن الشركة بتاعتي في وش الديزاين، عايزك تكتب لي نبذة عامة عن الشركة، تحط لي ارقام الموبايل وهكذا. ده راجع لتنسيقك انت، ولكن انا فهمتك الفكرة من وراء الموضوع، ازاي ان انت بتصمم الفولدر. فبالتالي دي حاجات لازم تبقى مراعيها وتبقى فاهم اذا كان الورق هيتحط فيه كمية ورق كبيرة ولا لا، فبناء عليه بتقدر تحدد فيه لسان او مفيش، او في كعب هنا او مفيش وهكذا. بس دي بقى بكل بساطة بتبتدي بقى مثلا لو انت حملت دي كايد زي ده جاهز، بتبتدي ان انت توزع الشغل بتاعك وتحط الصور بتاعتك وهكذا. ولكن في حاجة اخيرة حابب ان انا انوه لك عليها، خلينا نرجع للي انا رسمته لك. انا دلوقتي هبتدي مثلا اقول لك ان ده هنا ده كده لوجو، او مثلا هعمله باللون الازرق، الصفحة ديت كده هخليه باللون الازرق، وابتدي مثلا ان انا اجي اقول لك ان الشكل الدائري دوت اللي بيمثل اللون الاحمر هو اللوجو بتاع الشعار بتاعنا، او الشعار اللي انا هحطه في الصفحة الرئيسية هنا. ومثلا هاجي اقول لك ان انا هكتب ارقام الموبايل بتاعي او بتاع الخاص بالعميل في المنطقة دي كده، مثلا على حسب ما انا مثلا هكتب الفونت والعناوين، وابتدي بقى انسق الحاجة بتاعتي. وليكن انا مثلا هبتدي اكتب كده العنوان واحط الرقم والفولدر هنا كده بالشكل ده، العنوان والرقم. عايزك بقى تلاحظ حاجة ايه هي، لو انك هنا بتبتدي ان انت تصمم بالشكل الطبيعي خالص، ولكن لو احنا مثلا العميل قال لنا ان هو هيصمم الشكل الداخلي للفولدر، يعني هيديله لون وهيرسم جوه الفولدر وهيعمل من جوه الفولدر. طب نعمل ده ازاي؟ بنفس الكيفية هتوزع الشغل بتاعك وكأننا عاملين نسخة دلوقتي من الحاجة دي، وهتبتدي ان انت تشتغل على الفولدر بتاعك خالص من الشكل الداخلي بتاعك. خلاص انت عملت كوبي وبتشتغل في الجزء الداخلي بتاعك. واهم حاجة تفهم ان الجزئية اللي انا هحددها لك دلوقتي كده في الحتة دي كده، المنطقة اللي هي هنا دي، ما تحاولش ان انت تحط فيها صور. ده لو انت بتصمم الجزء الداخلي بتاع الفولدر، ما تحاولش ان انت تحط صور او كلام او تكست في المنطقة دي. ده ليه؟ لاني لما يجي يتلزق الكعب او يجي يركب الكعب هيبقى في المنطقة دي كده، هيبقى في الحتة دي كده. فبالتالي لما انت تيجي تحطه في المنطقة دي، لو انت حاطط صور او كتابة في الجزء الداخلي من الفولدر مش هيبقى موجود، فيبقى انت ليه اصلا تتعب نفسك على الفاضي. فلو مثلا انت هتبتدي عربي، خلينا مثلا اعكسها لك كده واقول لك اوكي خلاص، انا هبتدي اقول ان انا هبتدي عربي، ادوس هنا واعمل ريفلكت وادوس اوكي، وهنقل الجزئية الكعب دي هنا زي ما اتفقنا. فبالتالي بما ان انا بدأت عربي يبقى اللوجو والارقام والبيانات بتاعتي هتبقى هنا، لان دي الصفحة الرئيسية هتبقى الصفحة الاولى. وفي نفس الكيفية برضو الحتة اللي هي بالاورنج هنا، لو هو العميل هيصمم بقى الجزء الداخلي بتاع الفولدر ده، ما بتبتديش ان انت تكتب في المنطقة الاورنج هنا. ليه؟ لان الكعب اصبح من الناحية دي وهيتلزق في الجزئية دي حاجة كنت حابب ان انا اوضحها لك وانوه عليها. وليكن انا برضو مش حابب اسيبكم انتوا تايهين، عايز اوريكم الحاجة دي بشكل عملي. فبالتالي انا محضر هنا ملف مسبق عايز اوري لك النتيجة النهائية هتبقى عاملة ازاي. فهدوس انا فايل وهختار اوبن، وهاجي عند الملف اللي انا حافظه مسبقا بحيث ان انا ما اطولش عليك. انا كنت عملت بنفس الكيفية اللي رسمت بيها معاكم الدي كات بتاعنا،
وجيت هنا عملت الفولدر دوت لمعامل البرج. زي ما انت شايف معامل البرج بتتكلم او بتخاطب فئة عربية، يعني الفولدر ده متوجه الى مستخدم عربي او يوزر عربي. فابتديت ان انا هنا اخلي الشعار من ناحية الشمال زي ما اتفقنا، وابتديت بقى ان انا اصمم الديزاين بتاعي نفس الكيفية زي ما قلت لك. حطيت بقى التوزيعة بتاعتي، وابتديت ان انا احط اللوجو اكثر من 200 فرع في جميع انحاء مصر وده شعارهم. حطيت رقم الموبايل، صورة بتعبر عن المعامل، عملت لها شوية دمج وحركات. وهنا الظهر بتاع الفولدر ده رجعت حطيت الشعار، كتبت بعض الخدمات اللي بتقدمها المنشأة واللي هي في الغالب تحاليل بانواعها، ودي معلومات انت بتجيبها من العميل او الكلاين بتاعك. هنا كمان كتبت جملة ان الزيارات المنزلية وسحب العينات مجانية، وان الاستلام نتيجة التحاليل عن طريق الانترنت بتدخل على موقع البرج. وابتديت خليت اللسان او الكعب اللي انا قلت لك عليه، مادام احنا هنبتدي عربي بنعكسه، فانا ما خليتهوش زي هنا كده. هنا كانت الواجهة هتبقى انجليش، فانا هنا لان الواجهة هتبقى عربية خليته من الناحية دي. ثم ان العميل بتاع معمل البرج ده قال لي ان انا عايز افصل الفولدر اللي احنا هنصممه ده، بمعنى ان هو مش عايز يبقى الفولدر من جوه لونه ابيض، عايزه يبقى نفس اللون اللي هو الهواية البصرية بتاعت معمل البرج. فبالتالي جيت انا خدت كوبي من كل الشغل اللي انا اشتغلته هنا، مسحت كل حاجة، فاتبقى معايا الشكل ده. اللهم اني جيت عملت كليك وعملت ريفلكت، بحيث ان انا عملت انعكاس للديزاين بتاعي. وبنفس الكيفية بقى حطيت اللون الاصفر اللي هو بيعبر عن معمل البرج. فبالتالي لما يجي يتبع الفولدر دوت هنلاحظ ان دي هتبقى واجهة الفولدر، ده هيبقى ظهر الفولدر، وبالتأكيد ده لسان الفولدر، واللي بيخش من جوه يتلزق بالناحية دي. بالتالي ده هيلف كده جوه الورقة دي وهيتلزق. ثم ان انا عملت شكل الفايل من جوه. هو العميل هنا في الحالة دي قال لي انا عايزه باللون الاصفر اللي هو خاص بالمعمل والخاص بالهواية البصرية بتاعت الشركة دي او المعامل دي، فاديت له اللون الاصفر بتاعه. حطيت له هنا نفس التأثير الجريديان اللي انا شغال بيه في الديزاين، بحيث يبقى شكل جمالي. هو كان ممكن يطلب منك بقى ان انت تبتدي تكتب حاجة هنا او تحط له بعض الصور من جوه، دي على حسب رغبة العميل بتاعك انت. وبتبتدي ان انت تدوس فايل سيف از، وبتعمل نسخة تحفظه نسخة ABS اللي هي خاصة بأدوبي إليستريتور، وبتحفظه بنسخة أدوبي PDF. فبالتالي هيكون ده الشكل معاك عند الطباعة، بتوديه بقى عند المكان اللي هيطبع لك ويتبع بدون مشكلة. حاجة أخيرة زي ديت حابب أوريك إن أنا في لسان الكارت دوت عملت هنا شكل قطعة أو عملت هنا انحناء كيرف، بحيث إن أنا عند اللزق يبقى فيه شكل جمالي أكتر. بينما هنا أنا لما شرحتهولك بالطريقة الستاندر. طيب الحتة اللي هي بتاعت الزاوية دي تتعمل ازاي؟ بكل بساطة انت بعد ما رسمت معايا وخلصت كل حاجة زي ما وريتك، لو حبيت تعمل الانحناء ده هتيجي عند المربع الكعب بتاعك اللي احنا سايبينه هنا في المنطقة دي كده، وهتحدده بأداة السلكت. زي ما انت شايف عندك هنا بوينت او نقطة داخلية مدورة غير البوينت الخارجية. لو جيت انت دوست كليك على البوينت دي هتلاقيها حددها معاك البرنامج، وتبتدي تدوس كليك وتسحب لجوه حبة صغيرين. فبالتالي هتلاحظ ان انت هنا حصلت على نفس الكيرف اللي هم بيعملوه في كل الفولدرات، او الناس اللي بتحب تحط التاتش بتاعها وهي بتصمم بتبتدي تعمله بالطريقة دي. ده الفرق الوحيد وانا وريتهولك بس كده. اوكي، يبقى خلصنا فيديو النهارده واللي من خلاله اتعرفنا مع بعض ازاي نصمم فولدر الاوراق ونظبط الدي كات بتاعه باستخدام برنامج الادوبي الستريتور زي ما شفنا مع بعض خطوه بخطوه. فاتمنى ان الدرس ده يكون اضاف لك، وبالتاكيد اي حاجه انا استخدمتها سيبها لك تحت في اول تعليق مثبت تقدر تحملها. اخيرا بعد اذنك اتمنى ان انت تدعم الفيديو ده تحت بلايك وشير على منصات التواصل الاجتماعي، ده بيدعم المحتوى بتاعي وكمان بيفرحني وبيرفع من روحي المعنويه في اني اقدم محتوى افضل وافضل. انا بتعب على المحتوى بتاعي، فبالتالي اتمنى ان انت تدعمني. كمان مهم ان انت لو حابب تشوفني بقى مره تانية تشترك في القناه وتفعل زر الجرس. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والى اللقاء في درس قادم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.